السلام عليكم مشاهدينا ومتابعينا الكرام. مرة أخرى مع المواضيع اللي كتهم الغبن والحيف الاجتماعي أو الذي يتعدى الغبن الاجتماعي، أنه كيوصل مثلا إنسان كيتغبن في حقه، إنسان كيتغبن في حقه الوظيفي، في حقه مثلا المعيشي، وكتحرم من أي استقرار سواء كان مادي أو استقرار اجتماعي. الحل بين ايدينا الان ديال واحد الشابه هنا انها كانت على موعد انها تبحث على واحد الاستقرار اجتماعي، اللي ما نقولوا لا استقرار مادي بالدرجه الاولى. بحال جميع البنات جا عندها واحد النصيب من الدراسه، مشات على اساس انه دوز واحد الامتحان ديال المباراه يسر لها الله انه لا الانتقاء الاولي ولا الثاني ولا الثالث انه داز منهم. وكان الامتحان على اساس انه كان تتمنى النفس والعائله على اساس انها يقدر يحالف الحظ وتكون من الناس المنتسبين ديال السلك ديال الاداره ديال السجون، وتكون كموظفه تمايا بهذا القطاع هذا. اثناء المباريات اللي غدوز فيها ولا كتعرف بزاف تاع المعايير والشروط، هاد الشابه هذه ما كانش عندها شي مشكل في هاد المعايير كلها، وكانت اساس انها اللي يسرها الله ان تجاوز الانتقاءات كلها اللي كانت في المباراه هذه. وقعت لها واحد الحادثه هذه اللي اثرت لها بالسلب في حياتها كامله وفي المسار ديالها قبل ما يكون الوظيفي، انها تعرضت للحرمان المسار كامل ديالها الاجتماعي في حياتها كلها، وتعرضت تاثر عليها بالسلب انها ولات كعيقها على اساس انها تطمح في وظيفه اخرى. باش ما نطيلوش نسمو كندويو فضفاضين بالكلام ديالنا، نمشيو الان مباشره نسولوها على الاساسيات تحطنا في الصوره. نقدموا الاسم ديالك وتقريبا الموضوع اللي حنا بالصدد ديالو شرحي هنا مثلا، اللي حنا كنعاود ناكدوا مره اخرى انها من تنتمي لمجال الترابي لمدينه اسفي. هذا الشاب هذه عطينا السميه ديالك وعطينا الواقع اللي عندك، المشكل ديالك والمظلوميه ديالك. الاسم ديالي غيتز، وديال المشكل اللي عندي هو الحادثه تعرضت لها اثناء اجتياز ديالي لمباراه توظيف حراس السجن من الدرجه الرابعه إنات. اولا انا كاي شابه مغربيه كنقلب على الخدمه بعد ما ساليت الدراسه ديالي، حصلت على الاجازه بكليه متعدده التخصصات باسفي. كحلم اي شابه انني نلقى وظيفه اللي توكلني طرف ديال الحلال. للاسف الشديد ان بديت نهار 10 في شهر 4 2016 توصلت باستدعاء لاجتياز اختبار كتابي على اساس ان الشروط توفرت فيك باش انا تكون من الناس مشمولين بانتقاء انهم يدوزوا الامتحان. دفعت الملف ديالي، ولكن اولا الملف ديالي تقبل، يعني هما تيقبلوا الطول وهما تيقلبوا باك بليس ديبلوم انفورماتيك ولا مساعده اجتماعيه. المهم انا توفرت فيا هاد الشروط. من بعد توصلت باستدعاء باش نجتاز مباراة امتحان كتابي بكلية العلوم بنزهر بأكادير. فعلا التحقت ودوزت المباراة والحمد لله نجحت عن جدارة واستحقاق. من بعد علم على النتائج المباراة دوزتها في أكادير بجامعة بنزهر. من بعد توفقت الحمد لله ونجحت، ولقيت راسي انني ضمن اللائحه ديال المدعوين باش اجتياز مباراه اخرى، يعني مرحله اخرى ديال الانتقاء اللي كتكون غالبا واقع المجال الرياضي وواقع الشفوي بعد من الكتابي دوزي الشفوي، ومن بعد منه كيكون ثاني انتقاء اخر. وي دزت الاختبار الشفوي الحمد لله. اختبار الشفوي فاش عيطوا لي مشيت للمركز تكوين الاطر بالمندوبيه العامه لاداره السجون واعاده الادماج. التحقت دوز اول مرحله من بعد ما جمعوا لينا الملف ديالي. اول مرحله هي كانت ندوزو اختبارات طبيه. الحمد لله من بعد الاختبارات الطبيه وكل شيء عارف اشنو كيفاش كدوز بالمعايير ديالها تيقيسوا لك السكر، الضغط ديالك، كل شيء، القلب، كل شيء. الحمد لله الاختبارات الطبيه كانت سليمه، يعني وفقك الله انك والله الحمد سليمه 100%. ممكن تزاولي هذه المهنه هذه، ما كاينش اعاقه الحمد لله. من بعد كانت مقابله شفويه في نفس المكان اللي هو المركز تكوين الاطر. مقابله شفويه داز في ظروف حسنه الحمد لله. واش كيقولوا كيصطلحوا على الناس بمصطلح الدارج بسيك ولا بحال هذه؟ ماشي هي بسيكو فيها البسيكو وي. تدو عادي داز عادي تيجمعوا معاك الناس سؤال عادي يعني اي واحد تيجاوب عليه. الحمد لله داز كلها في ظروف مزيانه.
من بعد نقلونا في نقل خاص ديالهم لجامعه الاخوين بنفس المدينه اللي هي إفران، باش نديروا إفران. دابا في الامتحان الكتابي واش دوزت الامتحان الاول الكتابي في اكادير والشفوي في إفران. من بعد دونا في الترونسبور ديالهم الخاص، دونا لجامعه الاخوين باش ندوزو تيست في الرياضه. تتكون هذاك الاختبار في الرياضه تيتكون من شقين في الطبي لا الطبي في دوزتي الطبي دوزناه مع المقابله الشفويه. مع المقابله الشفويه في ذاك المركز اللي قلتي مركز تكوين اللي من بعد مشيتو دوزو انتقاء ديال الرياضه. اخر مرحله جامعه الاخوين، اخر مرحله كانت عندنا هو التيست ديال الرياضه اللي كان في جامعه الاخوين، اللي تيتكون من قفز طولي، قفزه واحده وعندك حق في قفزه ثانيه، وكيتكون من جري 800 متر دون توقف. المهم اثناء ملي دخلنا، اول ما دخلنا وداكشي درنا حركات تسخينيه. اول ما قفزت تما فين وقعت لي في القفز الطولي، نقز فوق الرمله، ما كانتش رمله مزيانه، ما لقيتش عليا مزيان. دابا تعرضتي هنا للكسر على مستوى اليد، العضد ديالك، عظم العضد هذا كيتسمى الذراع، بعظم العضد تهرس لك وقريبه حتى للمرفق ديالك تقريبا كسرين. جيت للمرفق، واش جيت على ارض صلبه، على الارض تحتيه؟ اي واحد غيتبادر الدين ديالو، هاد السيده من نقزت تهرست راه واقله تحت على الارض صلبه مثلا. هي فاش نقزت انا وطحت حسيت براسي بحال ارض صلبه، هي تتبان لي رمله ديال البحر كحله، يعني رمله ما طاكتش عليا مزيان، بحال فيها التراب، بحال تيبان لي غير شويه ديال التراب، هي تتبان راها شويه ديال التراب، ولكن فاش نقز حسيت بواحد الدقه اللي الم لا يوصف، واحد الاحساس رهيب حسيت به. هاد الكسر عادي ولا مزدوج مضاعف؟ عندي كسرين هنايا، خرجت لي البلاصه من بلاصتها وانا لابسه القبيه، وما فهمتش انا كيفاش، ما بقيتش قادره نشوف في يدي، ما عرفتش واش يدي تحيدات. عندك ديك البلاكه هنايا ممكن تورينا البلاكه؟ يمكن هنا الكتب ديالها ولا مع الضوء توضحيها، هزها شويه الفوق. عندي هي هزها شويه الفوق حسب انت هنا كده. هي الباليت في هي اول هرد سواء في الكين. هذا البلاصه حاول شويه تجنبوك عليه شوي. عندي جوج هرسات هنا. عندي جوج هرسات. المهم من بعد ما طحت انايا، ما نعاودش لكم واحد الاحساس رهيب بزاف، هزوني على وجه الصراحه. عاودي لي مباشره مورا هادشي اللي وقع لك، اش جرى موراه؟ من بعد جا الاسعاف، من بعد جابوا لي الاسعاف، هزوني في حاله يرثى لها، ما نقدرش نشرح لكم ونوصف لكم كيفاش انا كنت كنحس. هزوني على وجه الصعيد، داوني الازو، يمكن كاين غير شي مستشفى عمومي ولا ماشي مستشفى كبير. من بعد داوني خداو ورقه، من بعد داوني لمكناس، المستشفى الاقليمي محمد خامس من مكناس. تما دخلت نهار 16/5/2016، نهار اللي درت التاريخ ديال الامتحان. شافني الدكتور العزوزي قال لهم هذه حاله مستعجله خاصها غدا دير العمليه. ما درتش العمليه ذاك النهار، بقيت كنتسنى نهار الاخر وانا شاده يدي ويدي مقسومه، وانا شاداها ما كنقدر ندير حتى شي حاجه. معك شي واحد من اداره السجون متبعين معاك ديري المتابعات من ديك المواكبه ولا؟ جات عندي ممرضه تابعه لاداره السجون اللي كانت معايا في الامتحان، هي اللي مشات معايا في سياره الاسعاف. المهم من بعد بقيت دخلت الاثنين 3 4 الخميس الجمعه نهار 20/5/2016، هذاك النهار فاش غيديروا لي العمليه. تقريبا 4 ايام وانت مليوحه تما في السبيطار؟ انا مليوحه في السبيطار حتى نهار الجمعه، نهار 20 اللي درت العمليه. فاش درت العمليه جاو عندي قبل ما ندير العمليه، هما كانوا كيمشيو يجيو عليا شي اوطور، انا ما عرفتش اشنو لي كارد ديالهم. المهم هما تابعين اداره السجون بمكناس. جاو عندي وداكشي وطمئنوني وقالوا لي ان شاء الله انت غادي من بعد غديري العمليه وغادي تعافي وغدوز الامور ديالك مزيانه وانت غادي تلتحقي بمركز تيفل. المهم على الاقل انا كنت منهاره وكنت في حاله يرثى لها. ولكن كان السلوان عندك انك غادي تتوج الامر في الاخير واحد الشغل مثلا قار، كان عندي كتقول نصبر امال. وي
كان عندي امل انني غادي نتشافى وغادي نرتاح. تقول ما كاين باس، مع العلم ان الدار ديالنا ما في خبارهم حتى شي حاجه، ما نقدرش نقول لهم انت تخلعيهم. ما نقدرش نخلعهم. انا مليوحه في مكناس وهما بعاد على اسفي واحد 60 كيلومتر وما ديش يعرفوا فين. الوالد ديالي ديابيتيك، الوالده حتى هي ديابيتيك، في حاله صعبه ما نقدرش نخبرهم لانه ما غاديش يتحملوا، ما غاديش يصبروا، ما نقدرش نقول لهم. تخيل معايا واحد داخل لوبيراسيون ويقدر يموت ودارهم ما في خبارهمش. يعني هي من غير هذيك الموت، حنا لا الموت راه مقدر في اي ظرفيه، غير ديك الحاله ديال انك في عاده اي واحد كيدخل العمليه ولا في مقبل على العمليه كذا كيكون الاهل ديالو على الاقل حدا في جنبو. هذه هذيك كان ديك حتى ديك اثر عليك حتى ديك حتى ديك المسانده، تحس بديك الغربه كتحسي بها. غربه. ولكن الحمد لله الناس ديال مكناس صراحه كنشكرهم بزاف لانهم عاونوني، عرفوني انني جايه برانيه وجايه كندوز باغا نخدم. صدقت انا وقع لي حادثه فعلا من بعد. في الاخير اش دار معك الناس؟ مثلا خرجتي من المستشفى تقريبا شحال مكنتي تما في المستشفى؟ المكود ديالك خرجت من العمليه، خرجت ما عقلش، نعست ما عقلتش، نعست واحد ساعتين ولا 3 سوايع فاش كنفيق لقيت انهم شي وحدين لابسين لبسه من المندوبيه وداكشي لابسين لبسه. قالوا لي على سلامتك. المهم خرجت هي هذيك لحد الان، ملي خرجت من العمليه لحد الان ما كاين حتى شي اتصال ولا ما كاين حتى شي حاجه. ما عرفتش هاد الناس داك الوعد اللي كنقدموا لك انك ما كاين حتى شي حاجه، غتوج المسار ديالك ديال العمل الانتقائي واخا تصابتي انك تخدمي. ما كاين حتى شي حاجه. وعدوني فعلا كانت وعود ولكن ما كان حتى شي حاجه. علاش؟ انا بغيت نعرف واش هذا الحادث واش كيعني انني واش عدم استحقاق ديالي ولا رصود ديالي ولا شنو. انا دزت من كاع لي زيطاب وتفوقت فيهم ونجحت فيهم وتخطيتهم عن جدارة واستحقاق. علاش من بعد ما وقعت لي الحادثه صافي بسلامه ما صافي ما بقاش هذا الوعد بحال كانوا غير كيسوقوا لك الوهم. اصبحتي غير صالحه بحال كنتي شي ماده وليتي فاسده. يعني من بعد هذا الحادث اصبحت يعني بحال سبيريميت. علاش؟ رغم انه السبب في هذا الضربه اللي جاتك في لحمك تقاستك في دراعك راه ان جات عندهم هاد الناس تما في الضرب ديال الكونكور وما كاينش تقريبا هذا الاختبار الانتقائي اللي كنتي مثلا نقولوا كانت تادى انه في الكسر ديال الذراع ديالك، انه ماشي اختبار اللي معتمد عليه بزاف وكان هو الاختبار الاول انا خفقتي فيه. اخر اختبار اللي كان هو هذا رغم انك تجاوزت جميع المراحل الانتقائيه في هذه المباراه دوزتيهم بنجاح. وهذا الاختبار انا كانت اي بنت في بلاصتك كانت ولو تنقص غير شوق ولا ما يديروا ما كانش غادي يرفضوها لانه كان تقريبا ما عولش كان الباري ما كيكونش التعريف في المجال الرياضي. ولكن انا الرغبه ديالي والطموح ديالي باش نحقق الافضل لانني كنت باغا نجيب لي الميور انني تجيب شي قفزه مثلا طويل المسافه ديالها. فعلا قفزت قفزه اللي هي كبيره بزاف تكون شي 3 متر ونص حتى 4 غير باش نحقق الافضل لانني واضعه في راسي في دماغي باغا ننجح باغا نخدم باغا نوصل باغا نحسن الوضعيه ديالي ظروف مستوى العيش ديالي. انا ما باغا حتى شي حاجه، انا باغا غير حقي وباغي ينصفني، باغا الانصاف ديالي وباغي يرجع لي رد الاعتبار ديالي. هادشي اللي بغيت. حنا ما بغينا لان واحد النافذه نفتح هنا لان الناس هادو اضعف الايمان. كون جاب الله كانوا ملي كان كيدوكم الترونسبور ياك كون جاب لا قدر الله وقعت شي حادثه يقول هاد الناس ديال السبيطار لوحدهم ما كاين تامين خلي حنا المباراه حقك هذاك وانت هذاك هو الاصل اللي غادي يعني ما غاديش شي حاجه اخرى غادي يتميز انسان يفوج يدير السياحه ويجي هذا اساس الشغل. فالانسان قدر الله انه كان شي حادثه مثلا تما هاد الناس اضعف الايمان كاين واحد التامين ديالو ماشي تصيفطوا انسان بيد الدراع ديالو انها انا نعطيك اعاقه في الايد ديالك ما كنتيش تحركيها مزيان ولا شي مثلا. لا ما نقدرش نحركها مادام وفي هاد الظروف ديال السمر كي قلتي حتى الحديد اللي كيبرد عليكم كرصه يعني معاناه ما بقاش تم باقي الان مستمره. وكي قلتي ان راه فعلا باقا مستمره وباقا حياتي كامله وحتى انه حتى مباريات اخرى ما قدرتيش تدفع عليهم من حساب هاد الضربه وهاد الاثار ديالك في الذراع ديالك ان اي كونكور اي مباراه من هذا غادي يرفضوا انه كنعرفوا حنا راه كيكون في الفحص الطبي مثلا كيكون واحد الفحص واحد المعايير كيكون صارم شويه وانه كيدقق في كل حاجه
زين يعني ما يقبلوش ان هذه الندبه هذه ماشي ندبه، هي راه اثر كبير بالغ ديال واحد الجرح راه واخا التئام راك مخلي الاثار ديالو، يعني الانسان اي مباراه يترفض فيها. الاثار ديالو نفسيه كثيره بزاف من غير جسديه ومن غير جسديه بزاف، وحتى في حياتك العمليه ان الانسان كي قلتي انت صرحتي انه شحال من مباراه ما يمكنش تقدم لها، وانه كيكون ذاك الفحص اللي كيكون طبي وكيكون صارم انه ما يقبلوش ان الجسد يكون فيه واحد رسم كامل هكاك، رسم ما مقبولش انه ديال الضربه خايبه. فعلا غادي فعلا تمنعني من بزاف د الحوايج، وحتى هذه المندوبيه العامه لاداره السجون واعاده الادماج لو ان خرجات بمباراه من غدا تخرج بمباراه ما عنديش الحق نمشي ندوزها. علاش؟ حيت وقع لك حادث، حيت انت عندك كسر. علاش الكسر انا وقع لي عندكم؟ انا هذا الكسر وقع لي عندكم، وانا من بعد ما دزت من كاع المراحل ديال النجاح ديالي قالت لي اخر عمليه وقع لي هذا الشيء. يعني انا كنمشيت عندكم برجليا، مشيت عندكم سليمه 100%، ما عندي حتى شي مشكل. يعني ما يمكنش هذا الكسر هو اللي غادي يمنعني، هو اللي غادي يمنعني باش نزاول الوظيفه ديالي. مادام انت اعطيتي نشر هذا الفيديو ان تبلغي فيه الشكايه ديالك والملتمس ديالك، انا خصك كطالبي براد الاعتبار والانصاف ديالك في حقك، واش من غير الفيديو ده قمتي بمراسلات، راسلتي جمعيات، دقيتي ابواب؟ كنعرفوا مثلا. المهم انا نكمل لك من بعد ملي خرجت من السبيطار مكناس وتوجهت للمحطه وانا شاده يدي بحال هكا وحوايجي ما قادراش نهزهم وفي حاله صعبه كثير، يعني ما تقدرش تصورها. فاش جيت المهم كانت الصدمه بالنسبه للوالدين وبالنسبه لانهم ما ضمنوش ان بنتهم غادا كدوز مباراه باش تخدم وفرحانين بيا، واخيرا الامل اخيرا هذاك الطموح وهذاك الامل اللي كانت باغا وصلت ليه انها تم جايه عندهم في هذيك الحاله. من بعد وما حاولوا تيتقبلوا الوقت تيتقبلوا هذاك الامر وداك الشيء وعاونوني وساعدوني وهذاك الشيء. المهم من بعد كتبت مراسله السيد المندوب العام لاداره السجون واعاده الادماج، مراسله تنقول لي اشنو وقع لي في الحادثه، ربما ما يكونش توصل ولا شي حاجه، تنكتب له رساله ديالي اشنو وقع فيها. ما جاوبنيش للاسف، ما كان حتى شي جواب، ما كان حتى شي رد. شنو قلت انا؟ قلت غادي نمشي عندهم حتى المقر المندوبيه وهما غادي يشوفوا في الحادثه ديالي. فاش مشيت للمقر ديال المندوبيه ودخلت القسم ديال التوظيف كانت الصدمه كبرى، هما انهم ما استقبلونيش مزيان، قالوا لي احنا ما عندنا ما نديروا لكش، بيتينا احنا دابا نوظفوك. انا بيت حقي، انا تنطالب بالانصاف ديالي، حقي في الوظيفه هو حق دستوري، بما انني انا نجحت في كاع المراحل من حقي نتوظف، انا ما كنطلب حتى شي حاجه. من بعد ما استجابوش ليا، ما سمعوش ليا، قالوا لي احنا ما عندنا ما نديروا لك. صيفطت رساله لوزير العدل، وصيفطت عاوتاني درت تذكير، صيفطت رساله للمندوب السامي، وعاوتاني صيفطت رساله لرئيس الحكومه بما انها تابعه للوزير الاول في شخص رئيس الحكومه. ما كان حتى شي جواب لحد الان، وانا تنتظر ولا جواب. انا تنطلب من الاخوان الاخوات اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو، تنطلب منهم يساندوني ووقفوا معايا. النفسيه ديالي انا متحطمه بزاف، كاع دوك الاحلام وكاع دوك الامال وكاع دوك الطموحات اللي باغا نحققهم بالليل ونهار حتى شي حاجه ما بقات، بالليل ونهار حتى شي حاجه، كلشي تهدم، كلشي طاح. تنطلب منهم باش يبارطاجيو الفيديو باش يوصل لاكثر شريحه ممكنه من المجتمع، باش كلشي يعرف اشنو كيوقع. باش اليوم وقعت ليا وغدا توقع لواحد اخر وغدا توقع لواحد اخر، ما بيناش نسكتوا على هذا الشيء، وانا ما غاديش نسكت. كما كيقول مثل الظلم نسخه مكرره، راه ما كان اليوم واقع عليا ويرد عليك. انا ما غاديش نسكت على هذا الشيء، وانا غادي نقولوا بيت نوصله وبيت ناشد صاحب الجلاله، راعي الامه، راعي البلاد، حامي الحمى الوطن، انه يعاونني باش يرجع لي الحق ديالي وباش رد الاعتبار ليا، لانه ما يمكنش يسكت على هذا الظلم، وما يمكنش يسكت على هذه الحقره، وما يمكنش يسكت على هذا الشيء اللي تيوقع في هذه البلاد. احنا عارفينه ملك الفقراء وملك الملك اللي ما يمكنش يسمح بالظلم. انا بيتوقف معايا وكناشد من هذا المنبر، كناشد سيدنا الله يجازيه